بسم الله الرحمن الرحيم. واصبر لحكم ربك فإنك بأعيننا وسبح بحمد ربك حين تقوم ومن الليل فسبحه وإدبار النجوم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الصادق الوعد الأمين. اللهم أخرجنا من ظلمات الجهل والوهم إلى أنوار المعرفة والعلم، ومن وحول الشهوات إلى جنات القربات. أيها الإخوة الأكارم، مع الدرس 19 من دروس تربية الأولاد في الإسلام، ولا زلنا في التربية النفسية. وقد بينت لكم أن الشعور بالنقص والعقد النفسية وما إلى ذلك من أمراض نفسية تنشأ عند الصغار هي بسبب التفرقة بين الأولاد وعدم العدل بينهم. فقد قال عليه الصلاة والسلام: سووا بين أولادكم في العطية، سووا بين أولادكم في العطية. وقد جاء رجل إلى النبي صلى الله عليه وسلم، فجاء ابن له فقبله وأجلسه على فخذه، وجاءت ابنة له فأجلسها بين يديه. الابن في حجره والبنت بين يديه، فقال عليه الصلاة والسلام: ألا سويت بينهما؟ إذا أجلست ابنك على فخذك الأيمن فأجلس بنتك على فخذك الأيسر. إن ضممت ابنك ضم ابنتك، إن قبلت ابنك قبل ابنتك. هلا سويت بينهم؟ حتى في القبل، حتى في الابتسامة، حتى في الضم، حتى في الشم. أنت حينما تعدل بين أولادك تعينهم على برك، وعندما لا تعدل بينهم تعين الشيطان عليهم بالعقوق. إن عدلت بينهم أعنتهم على الشيطان، وإن لم تعدل بينهم أعنت الشيطان عليهم في العقوق. لذلك من أروع الأحاديث الشريفة: رحم الله والداً أعان ولده على بره. رحم الله والداً أعان ولده على بره، يعني سوى بين أولاده، لم يفرق واحداً عن واحد، عدل بينهم فأعانهم على بره. رحم الله والداً أعان ولده على بره. لذلك أنت حينما لا تعدل بين أولادك تخلق فيهم الحسد، الحسد الشديد الذي قد يؤدي إلى الأذى وقد يؤدي إلى الجريمة. فلذلك يقول عليه الصلاة والسلام: إياكم والحسد فإنه يأكل الحسنات كما تأكل النار الحطب. وقد بينت لكم أيضاً، هذا ملخص الدرس الماضي، أن الحسد مستويات ثلاثة: إما أن تتمنى زوال نعمة عن أخيك كي تتحول إليك، هذا مستوى. في مستوى أسوأ: أن تتمنى زوال نعمة عن أخيك دون أن تتحول إليك. الأسوأ والأسوأ أن تكتب تقرير أو أن تفسد أو أن تتحرك لسلب نعمة عن أخيك، هي جريمة صارت. الحسد ذنب كبير، أما أن تتحرك، أن تشي به، أن تعطي خبراً كاذباً عنه كي يغلق محله، هذه جريمة.
الحسد يأتي من التفرقة. أذكركم في بعض كتب الحديث تأتي الأحاديث مرتبة وفق الترتيب الهجائي، فمن أدق الأحاديث مجموعة لا بأس بها من أحاديث رسول الله صلى الله عليه وسلم تبدأ بكلمة ليس منا. كلمة ليس منا ما سيأتي بعدها يعد من الكبائر. نفى انتساب هذا الإنسان إلى النبي، ليس منا. ليس منا من غش، فالغش كبيرة، من غش مطلقاً. ليس منا من لم يرحم صغيرنا، ومن لم يوقر كبيرنا، ومن لم يعرف لعالمنا حقه. ليس منا من لطم الخدود وشق الجيوب ودعا بدعوى الجاهلية. ليس منا من دعا إلى عصبية وقاتل على عصبية وقتل على عصبية. ليس منا من خبب امرأة على زوجها أفسدها. ليس منا من فرق بين أخ وأخيه، بين أخت وأخيها، بين شريك وشريك، بين أم وولدها، بين أب وولده. ليس منا من فرق. وليس مني إلا عالم أو متعلم. وليس مني اللعان ولا الطعان. كل إنسان يتهمه باتهام، لا يحلو له إلا أن يلقي تهمة ظالمة على إنسان تألق. ليس مني اللعان ولا الطعان. ليس منا من بات شبعان وجاره إلى جانبه جائع وهو يعلم. هذه مجموعة أحاديث تبدأ بليس منا. أما الحديث الذي يقسم الظهر: ليس مني ذو حسد. الذي يحسد ليس مني. قل لمن بات لي حاسداً: أتدري على من أسأت الأدب؟ أسأت على الله في فعله إذ لم ترض لي ما وهب. ملك الملوك إذا وهب، أصل البيت لا تسألن عن السبب، خطأ. ملك الملوك إذا وهب قم فاسألن عن السبب. الله عادل، لأنه الله يعطي من يشاء، فقف على حد الأدب. لذلك أيها الإخوة، التفرقة بين الأولاد تسبب حسداً شديداً قد ينتهي بأذى أو بقتل. بريد بين حقيقة هي مقياس دقيق. لك صديق مؤمن، لك أخ من أمك وأبيك، لك شريك، لك جار، لك ابن عم، لك قريب، لك زميل بالعمل. هؤلاء جميعاً لو أن واحداً اشترى بيتاً أو اشترى مركبة أو نال شهادة أو أسس عملاً ونجح في عمله، إن كنت مؤمناً وكان مؤمناً، إن لم تفرح بهذا العطاء لأخيك فاعلم، والكلمة قاسية جداً، أنك على ثلمة من ثلم النفاق. لأن من شأن المنافق إن تصبك حسنة تسؤهم. أقسم لك بالله، لك أخ نال دكتوراه، إن فرحت له من أعماق قلبك فأنت مؤمن ورب الكعبة. أنت حينما فرحت بهذه الشهادة التي نالها، أو بهذا الزواج الذي أكرمه الله به، أو بهذا البيت الذي اشتراه، أو بهذا المحل الذي عمل به، أو بهذه الوظيفة اللطيفة التي قبل بها، إن فرحت هذه علامة إيمانك.
ليس مني ذو حسد. ما بعد ليس مني من الكبائر، ما بعد ليس مني من الكبائر. لكن الأب الذي يعين ولده على بره بالعدل بين أولاده ينطبق عليه الحديث الشريف: رحم الله والداً أعان ولده على بره. والأب الذي يفرق بين أولاده هو يعين الشيطان على عقوق أولاده. أقسم لكم بالله، زارني شاب مؤمن يملك أبوه وقد توفي من أيام 1,000,000,000 باسم هذا الشاب ما يقترب من 800,000,000 محاضر، وله ابن يعمل على سيارة أجرة يأكل كل يوم من جهده وعرق جبينه. أما هذا الابن الأول الذي باسمه 800,000,000 وزع ما باسمه على إخوته وعلى الورثة بحسب الحكم الشرعي، فكان بطلاً. نعم. لذلك فرحك بنعمة ساقها الله لأخيك علامة إيمانك، وحسدك لنعمة ساقها الله إلى أخيك تتمنى أن تزول عنه وتأتي إليك، أو تتمنى أن تزول عنه دون أن تأتي إليك، أو توقع به، هذه علامة النفاق. هي كلها علامات. النبي عليه الصلاة والسلام قال: دقق، برئ من الكبر من حمل حاجته بيده، برئ من الشح من أدى زكاة ماله، برئ من النفاق من أكثر من ذكر الله. أنا أتصور أن مجتمع المؤمنين، دققوا، الكل لواحد والواحد للكل. هذا مجتمع المؤمنين. يقول عليه الصلاة والسلام: لا يزال الناس بخير ما لم يتحاسدوا. والله في عداوات وأحقاد بين الأسر، وبين أفراد الأسرة الواحدة، وبين أفراد الأسرة الكبيرة، وبين أبناء قرية، وبين أبناء مصلحة. والله أعرف رجل مستقيم في عمله لكن ناجح جداً، يؤدي زكاة ماله، يستقيم على أمر الله تماماً، مبيعاته ارتفعت إلى مستوى عالي جداً. جاره يصلي في المسجد، علم أنه في عنده مخالفة بالبناء، قدم شكوى جاره، والآن على وشك يدفع قريب 1,000,000 ليرة هيك بس حتى يعيق نجاحه بالتجارة. هذا إيمان؟ لا والله. ليس مني ذو حسد. والأب الذي يعدل بين أولاده يعين أولاده على بره، والأب الذي لا يعدل بين أولاده يعين الشيطان كي يقوى على أولاده في العقوق. درسنا اليوم في عنا ظاهرة هي ظاهرة الغضب. تلاقي ولد غضوب، ردود فعله قاسية جداً، ينفجر لأتفه الأسباب، يعلو صوته على أمه وأبيه، قد يضرب إخوته الصغار ضرباً مبرحاً، قد يسب، قد يشتم. هذه الظاهرة ظاهرة الغضب، ما أسبابها؟ ما في شيء، ما في سبب. أيها الإخوة، الحالة العدوانية، الانفجار، الغضب الشديد، الصوت المرتفع، الضرب المتسرع، في أطفال بالبيت هكذا عندهم حاجات أساسية لم تلبى. الأب معزوم مع الأم، بالبيت ما في أكل، ماما دبروا حالكم، ما في شيء بالبيت، جاي جوعان، ما في أكل،
الأب والأم ما عندهم مشكلة، هن بدعوة، والابن أنا لي كلام عندكم. يعني اطلعت على بحث حول المطاعم في بلاد بعيدة، يعني مطاعم 5 نجوم، 5 نجوم، صار في تفتيش مفاجئ للمستودعات، يعني كلام دقيق جداً، عرض بتحقيق رسمي، جرذان، صراصير. أكل المطاعم ليس كطعام البيت. أنا بعتبر من نجاح الأسرة يكون فيها أكل منتظم. أنا ما أقول أكل غالي، بس أكل منتظم بمواعيد محددة. الطفل لقى حاجته من الطعام، أكل، انسر بالأكل. أحد أسباب هدوء الطفل يكون حاجته الغذائية مأمنة. أما أيام ما في طعام، أيام الطعام لا يحبه، علامة المؤمن أنه يأكل بشهوة أهله، يأكل بشهوة أهله، بينما الأب المتكبر يجبر من حوله أن يأكلوا بشهوته. اسأل أهلك ماذا تحبون أن تأكلوا؟ والله أعرف آباء ما في طعام يأكله دعوة أو وليمة أو في مطعم عند الضرورة أو عنده ضيف بالتجارة هيأ له طعام، هذا الطعام الذي أكله مع ضيفه يأتي به مساء إلى البيت ليأكل أهله كما أكل. كلما شعر أهلك أنك جزء منهم وأنك تحب لهم ما تحب لنفسك وتشتهي لهم ما تشتهي لنفسك، وأن الأكلة التي طربت لها ينبغي أن تأتي بها إلى البيت ليأكلوا معك. يعني أنا أريد أسرة متماسكة، في حب، في تضحية، في إكرام، وفي أسر كل واحد بجهة. فالأب العاقل الواعي يجمع أولاده. أنا أقول لكم هذه نصيحة: 3 وجبات منتظمة في البيت نظيفة من صنع الأم، هي أم صالحة. بضرب مثل يمكن أعدته 100 مرة: أم تحب الله كثيراً، تصلي قيام الليل، الساعة 5 تعبت تعباً شديداً فآوت إلى الفراش وطلبت من أبنائها أن يدبروا أنفسهم. الوقت شتاء والغرفة باردة، الغرفة باردة جداً والطعام غير جاهز، هذا أكل من الثلاجة مباشرة، هذا وضع يعني طعام فيه زيت من دون كيس نايلو، انتقل الزيت للكتب والدفاتر، هذا صدريته وسخة، حذاءه غير نظيف، الزر مقطوع، مو كاتب وظيفته. هال5 أولاد كلهم تلقوا ضرباً مبرحاً من أستاذهم، هذا وظيفته مو كاتبة، ثيابه غير نظيفة، الشطيرة في محفظته نقلت الزيت إلى بقية الكتب، وضع. أنا أرى، وهذا اجتهاد مني، إن أصبت فمن توفيق الله وإن أخطأت فمن تقصيري، أنا أرى أن هذه الأم اللي صلت 10 ركعات قيام ليل وبكيت وسحت بالبكاء، لو أنها استيقظت قبل الشمس بنصف ساعة وصلت الفجر بوقته، دفأت الغرفة، هيأت الطعام مرتب، حواضر، شاي، تفقدت وظائف أولادها، تفقدت ثيابهم، نقلتهم إلى مجيء السيارة ثم ذهبت ونامت، أنا أرى أن هذه الأم أقرب إلى الله 1,000,000 مرة من التي صلت قيام الليل ونسيت واجبها تجاه أولادها. الأم المؤمنة تعبد الله فيما أقامها. أقامك أماً، ينبغي أن تكوني أماً صالحة. أنا أرى الجنة بدها عمل، هذا العمل. الأم الصالحة في طريق سالك من بيتها إلى الجنة. أنت صيدلي، من الصيدلية إلى الجنة
لكن دواء حقه 1200 وانتهى مفعوله، بتحك تاريخ الصلاحية. أنت ألغيت صلاتك، يعني بتنحك بشفرة تاريخ الصلاحية ما عاد بين. بيجي إنسان بيطلب الدواء بتعطيه 1200 وانتهى مفعوله، وأنا كنت أتوهم أن الدواء الذي انتهى مفعوله لا يؤذي. ثبت العكس، الدواء الذي ينتهي مفعوله يؤذي، تفكك، لأنه تفكك. ففي أعمال تلغي بها صلاتك وصيامك وحجك وزكاتك. الناس فهموا الدين فهم طقوسي. جينا على الجامع صلينا سمعنا خطبة بس، أما في غش بالبضاعة، في مادة محرمة، في مادة مبيضة لكنها مسرطنة، في هرمونات مسرطنة، في إعلان كاذب بالبضاعة ألمانية وهي شغل الصين، بيظن الدين ما له علاقة. هو هون الدين في عملك، في بيتك، في عيادتك، في صيدليتك. يعني مرة زرت معمل ببيع مادة غذائية، أقسم لي بالله صاحب المعمل، يعني أظنه صالحاً ولا أزكي على الله أحداً، يعني يضعون بهذه المادة الغذائية مادة مسرطنة تستخدم في الدهانات، تبيض هذه المادة، إذا بيضت ارتفع سعرها. وفلاحون يضعون الهرمونات على النباتات، تأتي الحبة كبيرة وقاسية وذات وزن، يربح أرباح طائلة، والهرمون محرم دولياً، ممنوع بيعه، وأي صيدلية بتبيعه تغلق فوراً. أنا شايف الدين بالحقل، والدين بالعيادة، والدين بمكتب المحاماة، والدين بقاعة التدريس، والدين بالبيع والشراء، والدين بالوظيفة. نعم. لما بقول الدين 500 ألف بند أنا لا أبالغ أبداً، 500 ألف بند. تبدأ أحكام الدين من أشد العلاقات خصوصية من فراش الزوجية، وتنتهي بالعلاقات الدولية. أحد أسباب غضب الطفل إذا حاجاته الأساسية غير ملباة. الوقت برد شديد يحتاج لمعطف، ما في معطف. إذا في فقر موضوع ثاني، لكن لما الابن يرى من أبو العناية، ثيابه جيدة، طعامه جيد، لذلك العمل عبادة. أنا أعني ما أقول ولا أبالغ. إذا كان عملك في الأصل مشروعاً وسلكت به الطرق المشروعة وابتغيت منه كفاية نفسك وأهلك وخدمة المؤمنين والناس جميعاً، ولم يشغلك عن واجب ولا عن فريضة ولا عن طاعة، انقلب عملك إلى عبادة. ما قولك تقبع في عملك 8 ساعات كل يوم، في ال8 ساعات أنت في عبادة. نصحت المسلمين، ما غششتهم، ما أوهمتهم، ما احتكرت بضاعتهم، ما دلست عليهم. في تدليس، يعني يوهمك أن هذه البضاعة من منشأ معين وهي ليست كذلك. لو صار تدقيق تجد نفسك مع الله دائماً. تدقيق في المعاملة، ما في كلمة خطأ، ما في نظرة خطأ، ما في قرش تأخذه حراماً. إذا استقمت كما أراد الله انفتحت لك أبواب السماء، جاء التوفيق، جاء الدعم الإلهي، جاء التأييد، جاء النصر، جاء التفوق، جاءت السعادة، جاءت السكينة. استقيموا ولن تحصوا، استقيموا ولن تحصوا. النبي عليه الصلاة والسلام علمنا أن نغضب لله، أما لأنفسنا في تسامح. يعني زوجته في الشرفة بثياب فاضحة، والشرفة على الطريق ما بتتحرك شعرة فيه،
أما إذا الطعام ما كان جاهز تقوم الدنيا ولا تقعد. لا، أنت الآن تغضب لغير الله، تغضب لمصلحة لك. أما حينما تنتهك هذه الزوجة حرمات الله ولا تبالي، هي حالة مرضية. أما المؤمن يغضب إذا انتهكت حرمات الله عز وجل. أما لنفسه في تسامح. هكذا علمنا النبي عليه الصلاة والسلام. لذلك في حديث يعني مختصر جدا: لا تغضب أي لا تضع نفسك في أسباب الغضب، لا تضع نفسك في أسباب الغضب، بل إياك وما يعتذر منه. عمل يسبب لك إحراج شديد مع مدير المدرسة، تأخرت نصف ساعة فقسى عليك في المعاملة أمام الطلاب مثلا، تبي شهر مزعوج، تغضب، بتحاول تنتقم، أنت السبب. وضعت نفسك في موضع تستحق اللوم، فلما جاءك اللوم لم تحتمل. إياك وما يعتذر منه. أخواننا الكرام، ما بعتقد واحد منكم يغفل عن هذه الحقيقة. الآن وراء معظم أمراض الإنسان الشدة النفسية، ستريتش. الشدة النفسية بتساوي قرحة، بتساوي التهاب أعصاب، يعني أمراض لا تنتهي. ضيق شرايين، في عنا تضيق اختلاجي، في تضيق وعائي. الاختلاجي الشدة النفسية بتضيق شرايين القلب، بتصير أعراض الذبحة القلبية، الشريان ما في شيء، بس مع التشنج ضاقت لمعته، هذا تضيق تشنجي. في تضيق وعائي. الشدة النفسية قد تجعل الشرايين تتقلص، صداع، آلام، قرحة، أمراض لا تعد ولا تحصى تأتي من الشدة النفسية. والشدة النفسية أساسها ضيق في البيت. فالأب الهادئ المخطط الذي يعمل عمل جيد، يكسب مال حلال، يحل مشكلات أولاده، مشكلات بناته، مشكلات زوجته، هذا إنسان في أعلى درجة من العبادة. يعني طبعاً هي حالة نادرة أنه في صحابي سرقت بعض حاجاته بس هدوءه عجيب، قال: يا رب، هذا الذي سرقها إن أخذها عن حاجة فبارك له فيها، أنا مسامحه، وإن أخذها بطراً فاجعلها آخر ذنوبه. شو الهدوء هذا؟ تلاقي المؤمن هادئ، جبل راسخ، ما في شيء بيزلزله. صحابي آخر قالوا له: احترق دكانك، قال له: لا ما احترق. جاءك احترق، قال لهم: ما كان الله ليفعل. واثق، مأدي زكاة ماله. فلما ذهبوا إلى الدكان وجدوا المحترقة دكان جاره، قال له: ما كان الله ليفعل. يعني أنت أيضاً غالي على الله، التعبير الدارج، غالي عليه. يعني صعب الله يدمر بلا سبب، صعب. أنت في رعاية الله وفي عين الله، فإنك بأعيننا. أخواننا الكرام، والله هذا الشعور أنه أنت غالي على الله، والله عز وجل ما كان أن يفعل معك ذلك. في مصائب ماحقة، في إنسان يستدعى ليستلم ابنته من قسم الشرطة وقد ضبطت في دار دعارة مثلا. في إنسان يستدعى ليأخذ ابنه من مركز شرطة متلبس بجريمة، هي مصيبة. أما البيت اللي فيه تقوى، فيه صلاة، فيه قرآن، فيه هدوء، بيت سعيد. نحن عندنا توهم أن البيت السعيد
الكبير، لا مو شرط. الفخم، لا مو شرط. بأرقى أحياء دمشق، لا مو فخم. البيت السعيد بيت فيه طاعة لله. والله مرة بذكر زرت صديق يمكن بالجادة الأولى، بس من الشمال، من فوق يعني عاشر جادة، حتى وصلت بشق الأنفس. البيت متواضع جدا، ما في بلاط، إسمنت، والأساس أشد تواضعاً. أقسم لكم بالله شعرت هذا البيت كأنه قطعة من الجنة، هيك شعرت. في تقوى، في حب، في أب يحب الله ورسوله، زوجة صالحة، أولاد أبرار صغار، بيت متواضع. البيت اللي فيه طاعة جنة. وفي بيوت لك 180 مليون بس ما في سعادة، ما في طاعة لله. وأمر أهلك بالصلاة واصطبر عليها. فلذلك منين بيجي الهدوء؟ من معرفة الله، من التوحيد، من الخضوع لله عز وجل. أيها الإخوة، بالمناسبة أكثر المعاصي أسبابها الغضب. بيغضب، بيحاول، هي حالة اسمها تخفيض توتر. المعصية بتوهمها الغضوب، بتخفض التوتر تبعه. النبي سأل عليه الصلاة والسلام: ما تعدون السرعة فيكم؟ الشدة، القوة، البطولة. فقالوا: الذي لا تصرعه الرجال. فقال عليه الصلاة والسلام: ولكن السرعة فيكم الذي يملك نفسه عند الغضب. بس في حالات أخرى، حالات دم بارد. قال: دخل إنسان بريطاني على جسر وحيد الاتجاه، ودخل واحد فرنسي على جسر، والتقيا في منتصف الجسر. كل واحد أبى أن يرجع، فالفرنسي أراد أن يغيظ البريطاني، فتح قاموس لاروس هيك السمك. الثاني قال له: والله بس تنتهي أعرني إياه. هي حالة أخرى، هي دم بارد. أما في حلم. الحليم، قال: كاد الحليم أن يكون نبياً. الحلم سيد الأخلاق. بتلاقي الأب هادئ بالبيت، كله هادئ، ما في كلمة قاسية، ما في صوت مرتفع. بيقول لك الجيران: والله كأنه ما في حدا بالبيت، كلام بصوت واطي. كل قضية بتنحل بشكل سلمي لطيف، بملاحظة، بعتاب بسيط بس. أما بيت سباب وشتائم وخبط أبواب ومسبات دين، في بيوت هيك كلها. فكلما كنت مع الله كان البيت فيه تجلي، فيه رحمات، بيت مرحوم. نعم، أنا عم بتكلم كلام دقيقة. في بيوت فيها غضب شديد، ضرب، سباب، صوت مرتفع. الإنسان لما يكون عاصي لله بيختل توازنه. أحد ظواهر اختلال توازنه ردود فعل قاسية جداً. والروح المرحة من الإيمان. أنت ماشي صح، وعندك إحساس أن الله بيحبك، والأمر بيده كله، وأنت عليك تطيعه وعم تطيعه. هالمعاني هي تعمل لك هدوء، استقرار، سكينة، تجلي، سعادة، رضا. فإذا الأب بهالحال، البيت كذلك، الزوجة كذلك. في كلمة اعتذار، في حب، في حياء، في خجل، في أدب. لذلك قال تعالى: فبما رحمة من الله لنت لهم. هلأ قانون معادلة رياضية. فبما رحمة من الله لنت لهم، يعني بسبب رحمة استقرت في قلبك يا محمد كنت لينا لهم.
فلما كنت لينا لهم التفوا حولك، ولو كنت فظا غليظ القلب لانفضوا من حولك. يعني أنت نبي ورسول ويوحى إليك، ومعك القرآن والوحي، معك معجزات، وسيد الخلق وحبيب الحق وسيد ولد آدم وفصيح وبياني. قال له أنت مع كل هذه الخصائص، ولو كنت فظا غليظ القلب لانفضوا من حولك. فكيف إذا واحد لا له نبي ولا رسول ولا يوحى إليه ولا معه قرآن ولا فصيح اللسان ولا جميل الصورة وغليظ؟ ليش هاي؟ ولو كنت فظا غليظ القلب لانفضوا من حولك. والله يا أخوان، إلي ملاحظة، أنا أتصور بثقافة المسلمين، ذكرت هذا سابقا، بثقافة المسلمين الأب محترم، لكن بطولتك أيها الأب لا أن تكون محترما فقط، أن تكون محبوبا. والله في أب بفوت للبيت عيد بالبيت، الأولاد يتحلقون حوله يقبلونه. شو صار؟ أب رحيم، أب محب، أب حريص. أنا أرى أحد أكبر أسباب السعادة تكون أب ناجح، تجمع الأسرة. حدثني قريب قال لي أنا 35 سنة الغداء الساعة 2 وكل الأفراد الأسرة على الطاولة، لازم أتصر على وجبة طعام الكل موجودين فيها، ساعة خليها طعام وحديث. بابا أنت وين اليوم؟ شو حكى الأستاذ؟ احكي لنا نشوف. تقعد مع أولادك تسمع منهم. حتى بيقولوا أحد أسباب نجاح الزواج أن تصغي لامرأتك أقل شيء 20 دقيقة. ماسك الجريدة إيه؟ لا، اترك الجريدة، اترك المجلة، اترك كل شيء واصغي لها نصف ساعة. النصف ساعة تمتن العلاقة بينك وبينها. لذلك النبي الكريم على علو شأنه وعلو مقامه كان يستمع للسيدة عائشة لحديث طويل. مرة حدثته عن أبي زرع وعن أم زرع، قصة طويلة. كان أبو زرع شجاع كريم شهم، معجبة فيه، لكن تأسفت في نهاية القصة لأنه طلقها، فقال عليه الصلاة والسلام: أنا لك كأبي زرع لأم زرع ولكني لا أطلقك. يعني اصغي، بتفوت للبيت، اجلس مع أولادك مع زوجتك، يعني تعبانة بالبيت، الله يعطيك العافية ويخلي لنا إياكي، نحن بلاكي ما بنسوى شيء. شو بتكلفك هي؟ تعمل لها تألق، تعمل لها اندفاع لخدمتك بكم كلمة لطيفة. يا الله قال: قولوا للناس حسنا. هي زوجتك، هي أم أولادك، الأكل جاهز، بيت نظيف، الأولاد مرتبين، كل شيء أحسن. وين الأكل؟ طول بالك، قول السلام عليكم، الله يعطيك العافية. الأب الناجح كلام لطيف، تلاقي الأسرة التم شملة. منين بيجي الغضب؟ من أب غضوب. منين تجي أمراض الصغار، الأمراض النفسية؟ من أب قاسي، من أب يسرع بالسباب والشتائم والضرب. وفي أب قناص بيتغافل عن كل ميزات أولاده، إذا أخطأ واحد تقوم الدنيا ولا تقعد. هذا مو أب. شوف الآية ما أدقها: واخفض جناحك للمؤمنين. وفي آية: واخفض جناحك لمن اتبعك من المؤمنين. خفض الجناح تواضع، فإذا أنت مكلف أن تتواضع لمؤمن، والأمر للنبي موجه: واخفض جناحك للمؤمنين، واخفض جناحك لمن اتبعك من المؤمنين. فكيف بأهلك؟ كان عليه الصلاة والسلام إذا دخل بيته واحد من أهل البيت يقول: إنهن المؤنسات الغاليات، أكرموا النساء فوالله ما أكرمهن إلا كريم ولا أهانهن إلا لئيم، يغلبن كل كريم ويغلبهن لئيم، وأنا أحب أن أكون كريما مغلوبا من أن أكون لئيما غالبا.
أنا أقول لكم بصراحة: علامات نجاحك في الحياة نجاحك في البيت أولاً. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. واخفض جناحك لمن اتبعك من المؤمنين فإن عصوك فقل إني بريء مما تعملون وتوكل على العزيز الرحيم الذي يراك حين تقوم وتقلبك في الساجدين إنه هو السميع